السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على أبي سي بورصة. الفيديو متاع اليوم باش نحكي على شوية يعني دي زاكسيون على بورصة دو باري اللي معناها تحركوا بصفة كبيرة البريود هذيا، واللي الموفمون متاعهم زادا كيما فيها برشا كان فيها برشا بيرت. والفيديو هذيا il s'inscrit معناها dans la même thématique que la dernière vidéo اللي هبطت فيها موضوع معناتها le crash boursier et qu'est-ce qu'il faut faire pour les débutants، اللي حكيت فيها معناتها على الريسك والفولاتيليتي الكبيرة برشا اللي صايرة sur les marchés financiers في العالم الكل كيك سوا في تونس ولا في أوروبا ولا في أمريكا. فوالا فيديو هذايا عندنا باغ اكزومبل لهنا سهم نوفاسيت اللي هي شركة فرنسوية معناها طلعت بالكدا بالكدا البريود الأخرانية. علاش؟ على خاطرها معناها شاركت في معناها في تطوير معناها ان تيست غابيد معناتها دو ديبيستاج على الكورونا فيروس. ملي بدات تعمل في البحوث هذيا وخذات السيرتيفيكاسيون اوروبيان اي تو سا، دونك طلعت اللي تي 0.24 0.25 ابوبري. طلعت هذه الكل من بعد عاودت طاحت، بعد طلعت هذيا وصلت ميم ل 600 ابوبري 598. طلعة هذيا طلعة اكسبسيونيل، يعني من 0.24 ولا 0.25 ابوبري مست بريسك في السيستينار. طلعت 2300% ابوبري، عملت 2300%، حاجة يعني فينومينال. باهي، تبقى الطلعة هذيا صاروا فيها معناها برشا دي موفمون من بعد. يعني ديجا طلعت البارتي الأولى في الفاق هذيا عملت 200%، بعد ما عملت 200% هذوكم طاحت من القمة هذيا هبطت لهنا موان 43%. باهي، من بعد طلعت الفاق هذي لهنا عملت 500%، من بعد طاحت من القمة هذيا لهنا هبطت ب73%، من بعد من هنا كيف طلعت لهنا عملت 200%، من بعد من القمة هاذيك هبطت لهنا عملت -56%، من بعد on va dire من الطلعة هذيا حتى يكشي لهنا عملت 500% مرة أخرى، ومن بعد من القمة الأخرانية للإغلاق متاع vendredi dernier عملت à peu près -27%. Donc pour commenter ce graphique, tout simplement, je peux dire que c'est de la folie. معناها هذايا c'est un graphe bien sûr très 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 difficile à trader parce que معناها pour plusieurs raisons. على خاطر الفولاتيليتي كبيرة برشا هذايا يرد l'aspect معناتها psychologique du trading صعيب ياسر. يعني أنت شريت لهنا باهي ربحت 100%، بعد عاودت طمعت عاودت شريت تتقسم لك الميز متاعك على أكثر من 2، من بعد تعاود تشري لهنا تربح. مي لهنا أنت peut-être تشوف البلو فاليو متاعك طلعت ما بعتش، عاودت طاحت لك لهنا تلقى روحك ما ربحت شي، من بعد عاودت لهنا طلعت بعد يعني pour tenir pendant cette phase-là من هنا لهنا franchement c'est pas évident du tout. في الفاز هذيا في البريود هذيا متاع معناتها الcrash boursier معناها التقلب الكبير متاع les marchés financiers في العالم الكل. دونك حبيت نوري إني ثما برشا تقلب، ثما صحيح طلعت طلعة كبيرة لكن ثما برشا تقلبات برشا volatilité، طلوع وهبوط وطلوع وهبوط. يعني ثما دي كونت معناها يخسروا بالكدا يصيروا دي margin call في les marchés. bref. باهي ça c'était Novacite. حبيت نوريكم d'autres actions اللي كيف معناها طلعوا برشا طلعات. مثلا أوكتوبوس روبو هذايا شركة مختصة في لي روبو معناها اللي يعملوا تعقيم للمساحات الكبرى ولا entre autres. معناتها آخر حاجة عملتها عملت ان روبو يعمل معناتها تعقيم أوتوماتيك، يخرج معناها دي برودوي في الهواء، يعقم معناها يعقم لي غران سيرفاس. باهي en journalier في ال3 derniers jours من البوجي هذايا عملت ان gap haussier طلعت 258%، ومن بعد زادت طلعت en tout cas طلعت donc 370%. peut-être غدوة نجم تزيد زادة تقريبا طلعة أخرى. على كل sur un graphe hebdomadaire باش تظهر الحكاية أكثر. vous allez voir ça يعني من هنا من 0.60 طلعت ل 3.10. اوكي تنجم تمشي peut-être ل 6 ما نعرفوش. على كل mais juste حبيت نوريها. باهي باش تعديو باغ اكزومبل إينات فارما برشا فولاتيليتي. يعني بعد القمة هذيا من 7 أورو أبوبخي مست 2.90، من بعد من 2.90 لهنا طلعت حتى يكشي ل6.89 حاجة كيما هاكا. يعني برشا فولاتيليتي كيف سي توجور سا لا تيماتيك اللي نحب نجلب ليها الانتباه ونحذر سورتو لي نوفيس
العباد اللي تتسرب وتطمع وبتاتر تقول لك معناها c'est le moment معناها de faire des jackpots mais زادا c'est le moment de faire معناتها des bêtises كبار برشا بالنسبة للعباد اللي تطمع وما عندهاش إدارة رأس مال صارمة، ما عندهاش gestion معناتها de risque et de money management rigoureuse اللي تخليهم يداوموا في السوق، c'est ça le problème. هاي نعطيكم exemple واحد آخر هذيا la société ليزوجين كيف كيف على بورصة دو باري، دونك من الطلعة هذيا من هنا مثلًا لهنا عملت 200% ومن بعد من القمة الأخرانية للقاع اللوطاني هذايا طاحت -60% ومن بعد من القاع للقمة هذيا طلعت 80%. كيف كيف مشيو لشركة أخرى جنسايت، كيف كيف جنسايت من هنا لهنا، من هنا لهنا، نفس نفس الموضوع. جنسايت، فارانكست، أبيونيكس فارما، نوفاسيت حكينا عليها، شارجور من هنا لهنا، من بعد غاب إلا إيتي كومبلي هذيا، فوغو هذيا كيف كيف إلى غابي على هوس معناها من 9€ أبوبخي لهنا، خلينا نقيسوها من 9€ لهنا مست في 19 بريسك في 20 عملت معناها 116% ومن بعد من القمة هاذيكا طاحت عبات لو غاب دو روبتور لو غاب دو هذاك دوفرتور اللي صار في السيونس وطاحت -55%. دونك اللي شاف الطلعة هذيا الكبيرة الواو هذيا وشرا هكاكا معناها شرا دون فاسون الياتوار دخل كيما جا يقولك هذيا عملت 100% في نهار دخل ربما لهنا مستلو لهنا ما باعش زاد طمع من بعد يلقى روحو من الدخلة هذيا من 14 رجع حتى يكشي تقريب 8 والا 9 معناها وشوية صرف. دونك لهنا خطر كبير برشا للنوفيس كيف كيف. بيوسينكس طلعت طلعة باهية، أوروبيو كيف كيف مطلعة لهنا من بعد طاحت هاي لهنا تو بتاتر تزيد تطيح حتى كشي 1100 حاجة هاكا ولا 1080 اون فيغا. على كل دونك حبيت نجلب الانتباه كيف كيف على البورصات معناها العالمية كيما لا بورصة دو باري كيفاش الفولاتيليتي إلي معناها أنورمال واللي معناها ما يمشيش في بالكم اللي صحيح فما فرص مي زادا فما ريسك كبير برشا في البورصة في البريود هذيا ولازم العباد تحاول تحمي راس مالها خاطر راس مال هو أهم حاجة وأهم حاجة قبل حتى الربح قبل كل شيء. يلزم كي عندك ان كابيتال في البورصة تحاول تحميه قبل كل شيء وتكون عندك اون جيستيون ريغوروز دو ماني مانجمنت اي دو ريسك ريوارد. وهذا هو معناها اللي تعلموه باللي فورماسيون اللي نعملو فيهم ان شاء الله معنا وكل شيء باش تعلموا معناها لا بسيكولوجي دو تريدينغ و vous évitez les erreurs de novice. فوالا جيسبر تكون عجبتكم الفيديو. دونك بالنسبة اللي يحب يلقى أكثر دي فيديو ويشوف لي زاكتواليتي لي نوفوتي إتسيتيرا يمشي الجروب نتاعنا على الفيسبوك ABC بورصة. دونك يلقى لي ديسكوسيون يلقى ليشانج يلقى لانفورماسيون يلقى معناتها برشا حاجات مهمة تهم البورصة كيكو سوا البورصة التونسية والا البورصات العالمية. فوالا دونك n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne يوتيوب باش يجيكم ديما جديد. فوالا نقول لكم دونك صباح على خير بسلامة.